الأهلي لم يحسم ملف احتراف أشرف داري مدافع الفريق خارجيا بعد تلقيه عرضا من إحدى الفرق السعودية. أشرف داري مدافع النادي الأهلي لو رحل قد لا يتم جلب مدافع آخر بدلا منه ويتم استخدام لاعب في مركز آخر. من الوارد حال بيع أشرف داري وكذلك رحيل وسام أبو علي قد يتم العودة مجددا لفكرة التعاقد مع كيفن كارلوس لاعب بازل السويسري. لجنة السكاوتنج لا زال لديها اهتمام مع كيفن كارلوس الذي كان مرشحا للانتقال للأهلي في وقت سابق. الزمالك أبدى موافقته على بيع نبيل عماد دونجا حال وصول عرض رسمي للتعاقد مع اللاعب، ولكن بمقابل مادي مقبول. اللاعب لديه عرضا من ليبيا بالإضافة لوجود اهتمام من فرق في السعودية. الزمالك منفتح على فكرة بيع عقد دونجا حال وصول عرض جيد. بتروجيت أبلغ الأهلي برفض فكرة بيع توفيق محمد الظهير الأيسر للفريق البترولي. مسؤول بتروجيت أكدوا أنهم لن يوافقوا على بيع أي لاعب خلال المرحلة الحالية في ظل مفاوضات الزمالك أيضا لضم حامد حمدان. بتروجيت رفض بشكل رسمي انتقال توفيق محمد أو حامد حمدان للقطبين. الساعات المقبلة قد تشهد انفراجة في ملف انتقال محمد شكري إلى الأهلي مقابل انتقال بعض اللاعبين على سبيل الإعارة. ولا زال سيراميكا يأمل في ضم رضا سليم واحمد عبد القادر وكريم نيدفيد. رضا سليم أبلغ مسؤول النادي الأهلي اليوم رسميا برغبته في الانتقال لصفوف فريق الوداد الرياضي المغربي، ولا زالت المفاوضات مستمرة بين الناديين. الوداد المغربي اقترح ضم رضا سليم على سبيل الإعارة بدون مقابل مالي، والأهلي رفض الأمر جملة وتفصيلا. لا زالت المفاوضات مستمرة بين جميع الأطراف حتى الآن. الحزم السعودي يرغب في شراء عقد أحمد عبد القادر من النادي الأهلي، وتم إرسال عرض رسمي للنادي خلال الساعات الماضية. الأهلي لديه موافقة مبدئية على رغبة أحمد عبد القادر في الرحيل، وستجري محاولات لإعارته مجددا، ولكن اللاعب يرفض فكرة خروجه معارا مرة أخرى ويتمسك بالرحيل النهائي. الأهلي سيحاول إعارة عبد القادر فقط، ولكن اللاعب يرفض حتى الآن، ولو استقر الأهلي على بيعه سوف يكون بتأمين فكرة عودته مجددا لصفوفه حال انتهاء مسيرته في الدوري السعودي. مسؤول الأهلي لا يرغبون في انتقال عبد القادر إلى الزمالك أو بيراميدز مستقبلا. الأهلي يقام بجس نبض مصطفى محمد مهاجم منتخب مصر وفريق نانتا الفرنسي، واللاعب يرفض العودة لمصر في الوقت الحالي ولا زال متمسك باستكمال مسيرته الاحترافية في أوروبا. ومصطفى طلب الرحيل عن نانتا الفرنسي ويأمل في الاستمرار بأحد الدوريات الأوروبية. مصطفى يرى أنه لا يزال لديه ما يقدمه في أوروبا ويسعى لاستكمال احترافه ويسعى للتواجد في مستوى عالي. الأهلي لم يدخل بقوة في ملف مصطفى محمد في ظل عدم حسم ملف وسام أبو علي بشكل نهائي حتى الآن. أيمن الرمادي، الونش وحسام عبد المجيد هما أفضل ثنائي دفاعي في مصر، ومصطفى شلبي لديه إمكانيات غير عادية، لكن علاقته من الجمهور لم تكن جيدة في الفترة الأخيرة، ولذلك أتمنى أن يخرج للإعارة ووقتها سيتألق بقوة. مصدر من داخل النادي الأهلي لسيفن كورة: الحزم السعودي قدم عرضا للحصول على خدمات أحمد عبد القادر، وإدارة النادي تدرس العرض في الوقت الحالي لتحديد موقف اللاعب. أمير هشام عبر بلس 90: مفاوضات بين النادي الأهلي والريان القطري لم تشهد أي تطورات حاسمة في ملف التعاقد مع وسام أبو علي، مشددا على أن هناك مهلة معينة تم تحديدها من جانب مسؤول القلعة الحمراء لحسم الملف تماما. وسام أبو علي لازال متمسك باللعب في الدوري الأمريكي، والعرض الذي وصل النادي ب6 مليون دولار، لكن النادي رفض، كما أن عرض الريان القطري وصل ل8.5 مليون دولار. الأهلي يدرس عرض الرسمية من الحزم السعودي لضم أحمد عبد القادر. جاري التفاوض على بعض الأمور المالية، والأهلي عرض على اللاعب فكرة الإعارة لمدة موسم مع تمديد عقد اللاعب. في حالة البيع الأهلي يدرس إمكانية وضع شرط جزائي في العقد يمنح الأهلي مبلغ مالي كبير لو انضم اللاعب لفريق مصري مستقبلا، أو يتم عرض اللاعب على الأهلي أولا قبل انتقاله لفريق آخر. مجلس إدارة الزمالك برئاسة حسين لبيب يكرم أيمن الرمادي المدير الفني السابق ويتمنى له التوفيق في خطواته المقبلة. الأنجولي شيكو بانزا يصل القاهرة الخميس المقبل تمهيدا للانتقال إلى الزمالك. محمود الخطيب رئيس النادي الأهلي يدعم منتخب مصر تحت ال17 عاما استعدادا لكأس العالم للشباب. الزمالك سوف يحصل على نسبة 15% من صفقة انتقال ياسين مرعي من فاركو إلى الأهلي بما يوازي 6,750,000 جنيه. في النهاية لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وكومنت وتشترك في القناة حتى يصلك كل ما هو جديد وحصري، وشكرا.